السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أخوكم محمد حدايدي. وأخيرا الميزة المنتظرة، أنا تأخرت في تنزيل هذا الفيديو عشان توصل لأكبر قدر ممكن من الناس، وأتوقع أنها وصلت للجميع، وهي طريقة تشغيل رقم واتساب على أكثر من جهاز. يعني رقمك الأساسي تقدر تكون مثلا شغال على الايفون، تقدر تشغله على ايفون اخر، تقدر تشغله على اي هاتف اندرويد اخر، او حتى جهاز كمبيوتر، او جهاز كمبيوتر مثلا مكتبي، سواء كان بنظام الماك او الويندوز، الى 4 اجهزة في نفس الوقت. ومو لازم تكون موجود، يعني موجود الاجهزة مع بعض. يعني مثلا انا اشغل الرقم الرئيسي على جوالي، ممكن اشغله على احد أجهزة الأصدقاء أو أحد العاملين عندي في المكتب مثلا أو في الشركة، أو بحيث أنه كل واحد يرد وما يكونوا مع بعض بنفس المكان. ميزة جدا رائعة. يعني الآن حنشوف كيفية تفعيلها، طريقة جدا سهلة وبسيطة، وطريقة أيضا إلغاء التفعيل عشان تقدر تشوف مثلا إيش الأجهزة اللي مسجلة دخول بحسابك في الواتساب. فلو في جهاز مثلا ما تعرفه، بكل سهولة بضغطة زر بتسجل الخروج من هذا الجهاز. بلاش أطول عليكم، خلونا نبدأ الفيديو مع بعض. طيب يا اخوان، نبدأ نقول بسم الله. هذا جهاز الايفون 14 برو ماكس، عليه الواتساب الاساسي، وهذا جهاز اونر الماجيك في اس اللي هو ينفتح، فخلينا يكون مفتوح. طيب ابغى اشغل الواتساب هنا، وفي نفس الوقت يكون شغال هنا بنفس الرقم. اول شيء ابغاك تدخل على جهازك الرئيسي عشان تعرف ايش هي الاجهزة اللي شابكة على نفس الواتساب حقك. بعد ما تدخل على اعدادات الواتساب حتحصل خانة الاجهزة المرتبطة. لو دخلت عليها لاحظ معي ايش اعطاني اندرويد، وكاتب لي اخر نشاط بتاريخ 12 مايو والساعة كذا. تحته ايضا جوال اندرويد، يعني أنا الآن مشغل الواتساب حقي على جوالين أندرويد. لو أنت دخلت هذه الخانة وحصلت أي جهاز أنت هنا ما تعرفه، تقدر بكل سهولة تختاره وتسوي له تسجيل خروج. لاحظ معي إيش مكتوب، الموقع المرتبط. إيش يعني الموقع المرتبط؟ هنا كاتب لي سيول، مدينة سيول كانت بكوريا. أنا شغلت الواتساب على جوالي الثاني في مدينة كوريا. طيب خلينا ندخل مثلا على الجهاز الآخر، مكتوب في مدينة جدة، لأني شغلت الواتساب وقتها على جوالي الثالث كان في مدينة جدة. عموما لو شفت أي جهاز أنت ما تعرف أو شاكك فيه، بتضغط تسجيل خروج، مباشرة بيسجل خروج من الجهاز الآخر. طيب أنا الآن أبغى أربط اللي هو الأونر على نفس هذا الجهاز، بسوي له ربط جهاز. بضغط هذه الخانة مباشرة، طلب مني اللي هو بصمة الوجه. والآن في جهازي الآخر سواء كان آيفون أندرويد اللي يكون، بدخل على الواتساب، بختار اللغة، وبعدها الموافقة والمتابعة، السماح، ولكن ما بدخل الرقم، بروح للثلاث نقاط اللي بالزاوية. خليني أقربها لك عشان تكون واضحة. بعد ما أضغط هذه النقاط هتحصل عندك اللي هو ربط جهاز أو مساعدة. لو ما حصلت خيار ربط جهاز كذا لسه ما وصلتك الميزة، وانتظر عليها وبتوصل بما انك محدد جوالك، كذلك تطبيق الواتساب. طيب انا حصلتها، بضغط على ربط جهاز. الان بيطلع لي رمز الكيو ار الخاص بالربط. الان بجيب جهازي الاساسي اللي عليه الايفون، وبحطه على نفس هذا الكيو ار. والان لاحظ معايا ايش كتب، جاري تحميل دردشاتك. أول ما بيخلص هذا الخط بتشوفه دخل مباشرة على الواتساب بكامل المحادثات. لاحظ معايا الآن بدأ يحمل جميع المحادثات. طيب على الآيفون إيش صار؟ لاحظ معايا أصبحت 3 أجهزة الآن. أول كان موجود جهازين، الآن أصبحوا 3 أجهزة، أندرويد وجاري المزامنة، وكاتب لي المدينة جدة. هنا إيش بيقول؟ بيقول جاري المزامنة يرجى إبقاء التطبيق مفتوحا، يعني تخلي تطبيق الواتساب على الجهاز الأساسي مفتوح لحد ما يخلص المزامنة بين المحادثات. بعدها ما عاد تحتاج هذا إنه لازم يكون مفتوح، خلاص تقدر تستخدم الواتساب هنا أو في الجهاز الآخر أو في أي جهاز أنت رابطه بدون الحاجة إلى الجهاز الأساسي. لو حابين أيضا يا إخوان نربطه على جهاز كمبيوتر، وعلى سبيل المثال نفترض جهاز الماك، الواتساب متاح على الاب ستور، تقدر تحمله بكل سهولة. بعد ما تحمل تطبيق الواتساب مباشرة بيجيك رمز الكيو ار عشان تربطه بأي جهاز. هنا أيضا بنروح إلى خانة ربط جهاز،
والآن موافق. والآن بنوجه الجوال إلى رمز QR في الكمبيوتر. الآن جاري تحميل أيضا اللي هو محادثاتي في الواتساب. لاحظ هنا معايا إيش صار؟ تم إضافة جهاز رابع ماك OS. طيب صاروا 4 أجهزة عندي. طيب لو حابب أربط خامس بيقول لي لا يمكن وجود أكثر من 4 أجهزة متصلة. لربط جهاز جديد يجب أولا تسجيل الخروج من جهاز متصل حاليا. عشان أربط بجهاز آخر أحاول أسجل خروج من أحد هذه الأجهزة في حالة إني أنا ما عاد أستخدمهم. الآن أيضا صار الواتساب هنا عندي على جهاز الماك طبعا عشان الخصوصية، ولكن هذه كلها الدردشات. الآن أنا أقدر أرد من جهاز الماك، أقدر أرد من الواتساب على الآيفون، أقدر أرد أيضا من الواتساب اللي موجود على جهازي الأونر. زي ما شفنا مع بعض يا أخوان، الطريقة جدا سهلة وبسيطة، فقط تتطلب منك إنه يكون جهازك محدث لآخر إصدار. كذلك تستخدم الواتساب الرسمي سواء كان من الأب ستور لأجهزة الآيفون أو من جوجل بلاي لأجهزة الأندرويد، ما يكون واتساب معدل أو مكرك أو إلى آخره. لو ما وصلتك الميزة انتظر بتوصلك يعني لحالها بدون أي تدخل منك أو أي إعدادات منك. كذا أكون وصلت معكم لنهاية الفيديو، إن شاء الله أكون أفدتكم ولو بمعلومة بسيطة. يعطيكم ألف عافية، لا تنسون اللايك والسبسكرايب في القناة. في أمان الله.